دق دق. مين مين؟ أنا عمو. عمو مين؟ شو بدك؟ جدو وين؟ افتحوا لي يا حلوين. ما بنفتح، جدو مشغول، بس شوي بيجي على طول. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين عالباب؟ أنا عمو. عمو الحباب، شو بدك؟ جدو يا ولاد، افتحوا لي يا أصحاب. ما بنفتح، بس شوي جدو قاعد بيشرب مي. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين بيدق؟ أنا عمو، هلا بطق. شو بدك؟ جدو يا بندق، افتحوا لي يا فستق. ما بنفتح، جدو مشغول، بس شوي بيجي على طول. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ وينك يا جار؟ طولت كتير، استنيتك كتير كتير. هالشطار ما فتحوا لي، برا عالباب تركوني. برافو على ميمي وهشوم، ما بيفتحوا ابدا هالباب. هيك الماما وصتهم، يمكن يطلع لص عالباب. وانتو كمان يا شطار لا تفتحوا ابدا هالباب الا لما تيجي ماما او بابا يفتح هالباب. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ مشت مشت شعراتي، بعتني فيهم يوماتي، شعرات نضاف وحلوين، شو حلوة تسريحاتي. مشت مشت شعراتي، بعتني فيهم يوماتي، شعرات نضاف وحلوين، شو حلوة تسريحاتي. بصحى من النوم من بدري للروضة بجهز حالي، شعري بيبقى مثل الفل وهالربطة شفت حلالي. مشت مشت شعراتي، بعتني فيهم يوماتي، شعرات نضاف وحلوين، شو حلوة تسريحاتي. بعيد ميلادي هنوني، شو قالوا عني حلوة، شعري ملولو بيجنن، غنينا أحلى غنوة. مشت مشت شعراتي، بعتني فيهم يوماتي، شعرات نضاف وحلوين، شو حلوة تسريحاتي. مشت مشت شعراتي، بعتني فيهم يوماتي، شعرات نضاف وحلوين، شو حلوة تسريحاتي. عم بيدق الباب. افتحوا لي يا ولاد. ما رح نفتح عمو. ليش؟ انت حرامي عمو. ساعدوني أنا عمو الطيوب، ساعدوني أنا عمو الحبوب، ساعدوني بدي أشرب مي، ساعدوني بدي هم جوعان. حرامي عالباب، بده نفتح له الباب، بده يضحك علينا، عم يترجى فينا. لازم نحكي للشرطة، ويلا نحضر له خطة حتى يهرب من عنا، حتى. حالي، يا ويلي راح أكلبش حالي، يا ويلي أنا في ورطة، يا ويلي أنا رايح على الشرطة. لما بدق الباب نسأل مين عالباب، حرامي أو غريب، ما بنفتح شي أكيد. طشينا أحلى طشتة وفيها كنا مبسوطين، حبينا نغير هالجو وتسلينا يا حلوين. طشي طشي طشينا، طشي طشي طشينا. بالحديقة فرحنا كتير، ما خلينا ولا لعبة، ميمي بتلعب بالمراجيح وأنا عالزحليقة الحلوة. طشي طشي طشينا، طشي طشي طشينا. بالبحر ركبنا قارب وعملنا أحلى جولة، حبينا البحر كتير وكانت حلوة هالرحلة. طشي طشي طشينا، طشي طشي طشينا. رحنا أماكن حلوة كتير، أحلى صور تصورنا وتسلينا بأشياء كتير فيها كتير استمتعنا. طشي طشي طشينا، طشي طشي طشينا. والله يلا نعمل رش، هالمية الحلوة شوفوا محلى النظافة، فوق المية بعمل طش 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 طش. نظف شعرك بالشامبو وخليه نضيف وبالماء، هاي اللفة والصابون لجسمك يلا ادعك. شوفوا محلى الفقاعات نلعب فيها وقت الدش، والريحة بتنعشنا كمان، يلا يلا نعمل دش. مين فيكم بلش آكل لما جده بلحظة غاب؟ هلأ صار وقت العقاب. مين فيكم مين؟ هشوم هشوم. ارفع ايدك فوق فوق، نزل ايدك تحت تحت، نط 4 نطات، 1 2 3 4، يلا لف ودور. مين فيكم ما قال سلام وما سمعنا منه كلام؟ رح يسمع منا ملام. مين فيكم مين؟ ميمي ميمي. ارفع ايدك فوق. مين فيكم قاعد سهران بنص الليل ومو سألان، راح يقضي يومه تعبان؟ مين فيكم؟ مين؟ احنا احنا. ايديكم يلا فوق، فوق. ايديكم يلا تحت، تحت. نطوا 4 نطات، 1 2 3 4، يلا لفوا دوروا. مين بيضرب بالعصاي؟ اللي رايح واللي جاي، عم يتسلى ويشرب شاي. مين فيكم؟ مين؟ جدة جدة. يلا قوم قدامي، ارفع ايدك فوق، فوق. نزل ايدك تحت، تحت. نط 4 نطات، 1 2 3 4، يلا لف ودور. مغلب تيتا وجدة، تيتا وجدة، بيحكي لما بده، لما بده، كلنا يحكوا له عنه، عن يهرب من تخته، عن يهرب من تخته، عن يهرب من تخته. ما بدي ما بدي ما بدي، لا لا ما بدي. ليش ما عم تطفي هالضو؟ أنا خايف يطلع لي عو. ما بدنا هادي الحركات ولا بدنا بعدين ولو. ما بدي ما بدي ما بدي، لا لا ما بدي. طيب مو جاي لي نوم. غمض عينك راح بتنام. بدي ألعب على هالتاب. وقت النوم ما في ألعاب. ما بدي ما بدي ما بدي، لا لا ما بدي. الشاطر بينام بكير حتى الصحة تبقى تمام، واللي بيتأخر بالنوم جسمه بيضله تعبان. طيب هلأ صار بدي، تصبحوا على خير. قعدني البوب وآي آي، سنة النونو ماله زي، يا بوبو شوي شوي لا تعضني، أخ أخ آي آي. عضني البوب يا جدو وأنا عم بلعب حدو، سوالي واوا آي آي، بتوجعني أخ آي آي. سلامة قلبك سلامات، هي بوسة مع لزيقة، لتطيب الواوا بسرعة، يلا مسح هالدمعة. ما رح ألعب ولا حتى منه بقرب، صغير بس مو شاغب، معاه أبدا مو لاعب. يا جدو هالبوبو صغير مو فاهم شو عم بيصير، بس يكبر رح بتعلم وشوي شوي رح يفهم. شوفوا النورس ما أحلى، بجناحات. بيقولي بده حبة تفاحة أو برتقال أو فراولة أو عنبة. بتفرحنا حركاته، بيفرجينا عضلاته، لما بياكل فواكه شو عم تحلى أوقاته. تيتا الحلوة لما تنسى مين أذكى فواكه بتعمل عصائر طعمتها يummy بتخلي يومك أجمل. فواكه عم تعطينا فيتامينات تقوي.